عباده الحج، الحجاج يوم عيد الاضحى عندهم رمي جمرة العقبة الكبرى، عندهم الحلقة والتقصير ديال الشعر ديال الراس، عندهم طواف الافاضه، عندهم الهدي، ونحن نشاركهم ان شاء الله في هذا يوم العيد. غنصليو صلاة العيد ان شاء الله في المصليات في المساجد، غادي نلبسوا الثياب تاعنا الجديدة النظيفه، غنديو معنا الامهات تاعنا وليداتنا للمصليات، غنرجعوا غادي نفطروا مجموعين على عادة المغاربة في الكرم وفي اطعام طعام، غادي نتفقدوا الجيران ديالنا، غنصيروا الارحام ديالنا، غادي نعيشوا الطقوس ديال العيد اللي اشار اليها صاحب الجلاله نصره الله في الرسالة ديالو، ان شعائر العيد غتبقى كما هي، الملك ديالنا غادي يصلي صلاة العيد، الامة المغربية غتوجه بالدعاء الى الله عز وجل باش يحفظ لنا البلد ديالنا، باش يسقينا الغيث، باش يامن لنا الحدود ديالنا، باش يوسع في الرزق، باش يبارك في هذاك القطيع اللي عندنا. وحنا بدورنا نكونوا واعيين، ما يكونش عندنا ذاك الجشع، ما نكونوش يعني عباد ديال.